كان يوم هادي في الصيدلية لحد ما دخل عمو حسين، راجل بسيط على قده ماشي على عصاية وبيقول: يا دكتور، الدكتور كتب لي دواء كده اسمه ألفنترن، وأنا عندي الضغط ومعدتي بتوجعني، ينفع أخده؟ هو بيعمل مشاكل؟ ابتسمت وأنا باخد منه روشتة وقلت له: طيب نسمع الحكاية من الأول يا عمو حسين. قلت له: ألفنترن ده مش مسكن، ده شغال على الالتهابات نفسها، يعني لو في تورم أو التهابات في الضرس، الحل أو حتى بعد العمليات، هو بيقلل التورم ويساعد الجسم يخف أسرع. بص اليقال، يعني زي المضاد الحيوي؟ قلت له: لا، ده مش مضاد، ده إنزيمات بتكسر المواد اللي مسببة للالتهاب عشان الجسم يقدر يطردها ويخف أسرع شوية. وقال: طب وأنا معدتي دايما وجعاني والضغط عندي مش مظبوط، هو آمن؟ قلت له بهدوء: هو آمن بشكل عام، بس ممكن في ناس يجيلهم غازات أو شوية تعب في البطن، وطالما بتاخده قبل الأكل بنص ساعة الدنيا هتمشي تمام. بس أهم حاجة تاخده بعيد عن أي دواء تاني وتراقب جسمك، لو حسيت بأي حاجة غريبة توقفه وتجيلي فورا. سألني: يعني أخده قبل الأكل؟ قلت له بابتسامة: قرص أو قرصين قبل الأكل بنص ساعة 3 مرات في اليوم، بس ما تزودش من نفسك وخد بالك من مواعيد أكلك. عم حسين ضحك وقال: أنا كنت فاكره مسكن وخلاص، طلع موضوع كبير، أحسن حاجة عملتها إني سألتك يا دكتور. ضحكت أنا كمان وقلت: وورا كل دوا حكاية يا عم حسين، وزي ما بقول دايما، اسمع جسمك قبل ما يصرخ. في الصيدلية كل سؤال وراه حكاية، وكل دواء له توقيت وسكة علاج. استنونا في الحلقات الجاية، ويا صاحبي الجميل، يلا بينا.